مرحبا بكم. نتكلموا اليوم على مباراة اللي فضت منذ ساعة، مقابلة الجزائر غينيا اللي انتهت بتعادل سلبي. المباراة مستوى ضعيف جدا للفريق الوطني. هذا الفريق اللي راح يواجه اسبانيا ولا انجلترا، تمسخرش بينا. هذا منتخب ضعيف faible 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 في كل الخطوط، لا خطة، لا طريق، لا حرارة لعب، لا اندفاع بدني، ضعيف من كل الجوانب. فريق غينيا، هذه غينيا ما قدرتيش تربح وتضيع الوقت على جال التعادل. فريق مستوى ضعيف. انا نحير هذا اللي يقول لك نتاهلوا لكاس العالم. واش دير في كاس العالم بتشكيل كيما هذا؟ مستوى faible faible.